غالبا هتلاقي اكتر المحيطين بيك ولا ليهم اي قيمة ولا ليهم اي لازمة اصلا في الحياة. وقت فرحك بس هتلاقيهم ملمومين حواليك، وقت ان هم عارفين ان هم هياخدوا منك هتكون موجودين حواليك، لكن وقت احتياجك ليهم النفسي والله كلهم هيدولك ظهرهم. الحق اديهم انت كمان ظهرك. خليك لمدة سنة اناني، خليك لمدة سنة بتفكر في نفسك، خليك لمدة سنة او لوقت انت تقدر تتحمله. فكر في نفسك ولو لمرة واحدة، فكر في حياتك لو لمرة واحدة، فكر في صحتك النفسية ولو لمرة واحدة. ما تسيبش نفسك عرضة للأذى والألم منهم وبعدين نرجع ننهار ونتقهر ونتوجع ونقول أنا قدمت في المكان الغلط وللناس الغلط، وأفضل أزعل وانهار عشان ما أوصلش. لكي لا تأسوا على ما فاتكم، عشان ما ارجعش أندم على ده، عشان ما ارجعش أقول يا ريتني كنت لحقت نفسي، عشان ما ارجعش أقول يا ريتني كنت قدرت أنقذ نفسي في التوقيت المناسب بعد فوات الأوان. عايزك ترحم نفسك وتطبطب عليه وتكون رحيم بيها في زمن ما فيهوش اللي يرحمك ولا يرحم نفسك ولا بيفكر في نفسك ولا بيفكر في روحك. هو بيفكر في نفسه وبيفكر في حاجته، بيفكر في إرضاء نفسه على حساب نفسك وعلى حساب سعادتك انت.